فهمتي؟ وجابوا لينا الناس اللي جابوا لينا، حساو لينا الديار. اش داروا لينا؟ اش قالوا لينا؟ انا غنشهد لله، قال لنا هاد الدار ما بقاش تسكن فيه، راه عندك الهاتف. يكون ما جاوش غيخليونا غنسكنوا فيه حتى تهدموا، حسن نموتوا ولا نبقاو بحال هكذا. والناس اللي جا 60 كيلومتر. الله يجازيكم بخير من الجماعة الناس. باش يعارضوهم على ما يمشيوش على الرجل. واحد واحد واحد. الله الحاج، الله يجازيكم بخير. حنا راه كنطلبوا الكلمة ديال جلاله الملك فقط على من نسيف المال تال تارودانت، من العمالات الشيشاوات تال تارودانت. راه الناس مضرورين، مضرورين في السكن، مضرورين، الناس مشردين، ما حيلتهم للديور، ما حيلتهم ينعسوا، ما حيلتهم الناس ما خدامينش، ما بقاوش خدامين، ما بقاش خدامين الناس. جاو الناس، كانوا الناس مستورين في ديورهم، ودابا خرجوا ولادهم، ما حيلتهم يبقاو في ديور، ما حيلتهم يمشيو للخدمه. كنطلبوا جلاله الملك يحل لنا هذا المشكل فقط. جلاله الملك الله ينصرو والله ينصرو والله ينصرو، يقول الناس دخلوا لديورهم ولا بقاو، هذا غيصلهم داكشي اللي قال هو فقط. اما حنا ما كنطلبوا حتى حد. شكرا الحاج. الله يجازيكم بخير والله ينصر جلالة الملك. صور صور صور، عطيونا يمين بدوني، تكون يمين بدوني. الله يعطيك الصحة الحاج، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. وشي واحد على الراجل، عطيونا شي واحد من شي واحد اخر، شي واحد اخر. جماعة. لا هو هذوك باش تقول ثلاثة من الناس. اجي اخويا، هذا شدو هذا، سير بابا. سير الله يحفظك والدي، الله ينصر سيدنا. اجي هنا. سير الله يحفظك والدي. دير دير هذا. تفضل. السلام عليكم بعدا الاخوان، كنشكروا، السلام عليكم، السلام عليكم بعدا الاخوان، كنشكروا جلاله الملك الله ينصرو. حنا جينا اليوم كنحتجوا اننا مضرورين من جهة الدعم، الناس كاع اللي ما مستافداش من الدعم. انت تقريبا منين جماعة؟ انا جماعة ايمين الدونيت ايملوان بالضبط دوار انغوخت. الناس دابا كيعانيو، حنا داخلين دابا في فصل الشتاء، الناس كتعاني من البرد وكاين الشتاء، كاين الريح والثلج جاي في الطريق، يعني الناس غتكرفس بمعنى الكلمة. وحنا بعدا اللجنة، اولا اللجنة جات قيدات بعض الديور ما مشاتش ليهم، ما شافتهمش. كتش carte nationale ديال بنادم كتقيد، ما مشاتش للدار، ما شافتهاش واش صالحه للسكن، واش مريبه، واش مشطحة. المهم ما مخير. دابا هنا الا سولتي قلتي لي اشنو قيدوا لك اللجنة، ما عارفش اشنو قالوا ليه، واش يسكن، واش يمشي في حاله، واش يرحل، واش يبقى. تقريبا شحال ديال الساكنة استفدت في العدد الاجمالي تقريبا؟ دابا كل دوار كيف ما قال داك السيد كاينه خمسة ستة، هادشي اللي كاين. ودابا المشكل كاين اللي متصدر الدار رابت ليه وما استافد وما استافد من حتى شي حاجة. هذا هو الاشكال اللي كاين. وحنا دابا المشكل كيف ما قلت لك، حنا داخلين في البرد، الناس في القياطن، الدراري الصغار، والناس دابا اللي جايين دايرين هاد الاحتجاجات. السلطات منعوا صحاب النقل باش ما يهزوهمش، داروا لهم واحد العقوبة ان اي واحد هز شي واحد مثلا بحال هكا المسيرة غيحيدوا ليه الاوراق ولا غيحاربوه بسميتو بالدرك الملكي ولا المهم جميع الوسائل. كاين بزاف ديال التهديدات، الناس ضربات 70 كيلومتر على رجليها. اللي درتو البارح. 20 كيلومتر على رجليهم وضربوا على رجليهم كاع ما قدروا. البارح مع الفجر الناس خرجوا من الضواوير، خصوصا اللي كاينين اللي فوق بحال يمين الدونيت، يعني الناس خرجوا مع الفجر، راه ما وصلوا هنا حتى العشاء ما وصلوا هنا، يعني الناس كنتم متجهين لمراكش؟ متجهين لمراكش حتى الولاية. الولاية. حتى حنا اضطرينا، لقينا العسكر ولقينا الدراك ولقينا القوى المساعدة انهم كيتعرضوا لينا تماك. كاين التهديد وكاين بزاف ديال الحوايج. هذا بغينا غير نعرفوا واش حنا مغاربة ولا ماشي مغاربه، واش حنا كنديروا شي حاجة اللي هي خارج على القانون. حنا ما كنديروا حتى شي حاجة اللي هي خارج على القانون، حنا كنطلبوا حقنا. الدعم خرجوا سيدنا. يعني الاقليم الحوز كلشي يستفيد. حنا بغينا نعرفوا هاد الناس هادو يجاوبونا ويعطيونا اي جواب مقنع. ودابا هاد الناس اللي كيستاهلوا ما توصلوش بهاد الدعم هذا. حنا بغينا مسؤولين. انا كنتحدى القائد ديال اسيف مال واش طلع لجماعة امين الدونيت، واش طلع على الدواور بعدا، واش كيعطيك الوقت؟ ما عمرني شفت انا شي قائد كتهضر معاه كيقم معاك، كيقم على المواطنين وكيسب المواطنين، سير الحمار، سير هذا، سير هذا، كيسب المواطنين. ما مشاش للدواوير من ضرب الزلزال حتى لدابا، ما عمر مشى شي دوار طلع عليهم ولا سولهم اشنو خاصهم ولا الى اخره. فهمتيني؟ يعني الناس دابا جايين البارح كاع ما تسوق لهم. حنا دابا ما كاينش هو كاع هنايا، القائد ديال اسيف مال ما كاينش هنايا، ما حاضرش، ما كاينش. القائد ديال المجد هو اللي كيهضر معنا هنايا. القيادة ديال المجد، القائد ديال المجد هو اللي لقينا هنا، قائد ديال اسيف مال ما كاينش، ما حاضرش. وحنا دابا كنطالبوا من المسؤولين يتدخلوا ويديروا لنا شي تاويل. حنا راه ما غاديش نتنازلوا على حقنا، واخا نمشيو حتى للرباط ما غاديش نتنازلوا على حقنا، واخا نمشيو. والتهديدات ديالكم راه ما غاديش تخلعنا، راه بالعكس كتزيد فينا غير الجهد. التهديدات ديالكم راه ما تخلعناش، راه قتلونا هنايا ولا نجيبوا l'essence نخوي على ريوسنا ونحرقوا ريوسنا هنايا ونموتوا، حيت بحال هاد الاهانة وبحال هاد الديكتاتوريه وبحال هاد القمع، يعني من الاحسن بنادم يموت وما يبقاش يعيش في هاد القمع. فهمتيني؟ يعني حنا مقموعين، محرومين من الطريق، محرومين من السبيطار، محرومين من جميع الحقوق اللي المواطنين كيستافدوا منهم، حنا محرومين منهم، محرومين من جميع الوسائل، جميع الوسائل محرومين منهم. شكرا. لا لا راه دوزنا كاع الجماعات. محمد فاضل هضرتي، محمد فاضل. وحمزة ومحمد فاضل. هذا هو، ما يمكنلكش تدوز هذا، انت فهمتي. حنا راه ما علينا نوصلوا. هذا هو، الله يستر. ومحمد فاضل هضرتي ولا والو؟ الله يرحمك والديك.